قاعد ملبش كده ليه في بعضيك؟ اشحال لو ما كنتش عريس جديد. روق كده وفرفش وفك. عارف يا حسن ان انا اول مره شفتك فيها قلت ايه؟ قلت هو ده، هو ده اللي انا كنت بدور عليه طول عمري. على طول كده؟ امال على العرض. عارف انا بحسهم. هما مين دول؟ الرجاله. ايه؟ الرجاله الجدع الشهم اللي زيك. انا عايزاك من هنا ورايح تقعد كده وفي نفسك كده تحس ان انت برنس، تفضل مقضوع وانت قاعد، ما يهمكش اي حد، وتركز معايا انا. ايوه بس. بس ايه؟ ده انا هين عليا احطك جوه عينيا وغمض. مش للدرجه دي يعني؟ للدرجه دي واكتر. مش عايزك تفكر في اي حاجه تعكر دمك، اي حاجه تضايقك. ما تعملش اي مجهود، ما تعملش حاجه غير انك تفكر في شوق. تحب شوق ازاي؟ تدلع شوق ازاي؟ استنيني سوي. انا مش قلت لك ما تعملش اي مجهود؟ سيبني انا. الله، انت مش هتاكلي معايا؟ ما بحبش اتقل بالليل عشان ابقى خفيف خفيف. كل. حمام محشي متحمر في السمنة البلدي، حلو أوي. استنى هنا، رايح فين؟ الحقيقة يا رزق. هو أنا وأنا حسن.
مش فاهم حاجه. مش فاهم حاجه يا واطيه. حسيت بتخونيني انت وابراهيم؟ امشي اطلع بره يا اما سجنتك اما صففت التراب الشوارع يا زباله. امشي اطلع بره هسجنك وهوديك في 60 داهيه يا جزمه يا رمه في 60 داهيه. يلا خلصني منك. امشي اطلع بره بره. مش عايزه اشوف وشك خالص. لا يلا اخرجوا اخرجوا كلكم بره. حسن ابراهيم صاحبك ما خلكش عمل كل ده عشان ما يخليكش تدفع لها ولا مليم. دي كذبه دي ما تستاهلش. يلا اخرجوا بره الحاره كلها. يلا يلا حسن. ليه عملت فينا كده؟ ليه يا شو؟ ليه عملت كده؟ حبيتك شو؟ يا صاحبي